خليل متهيئ. واحد متزوج اثنين. خوش. واحدة منهن وافاها الاجل. كان مو نكتة. طقت وماتت بعد عليهم. طقت وماتت. بعد حزن ورجال حزنان وما اعرف شنو، ذيك قاعدة. راح يسوي يجيب لها جفن للسوق، يحضر لها الجفن مالتها. فراح اجى صاحبه دا يسال عليه، قال لها ابو فلان موجود؟ المرته هاي الثانية. قالت له لا ما موجود، راح يجيب جفن للمسعده. يا ميت.